قال لك شوف معايا، سيد ما يشوف فيك ما والو، سيد اخدم. ما نقول لك صح، ما قدرتش ما ندورش وما نشوفش واش قاعد يدير. تو يهبلني، قلنا ما اخصوش ما تشوفش فيه ولا ما تشوفش فيه، بس سليمان يشوف باللي كاين حاجة بدل، باللي انت تبدل، وعلاه هو اللي يخمم. هو بالك يزعف مسكين. ما يزعف داويه، وسوس يقول على داويه تبدل، على داويه ما شوش فيا، فهمت؟ ويجي سقسيني. تعجبني. انا نقول لك صح، قولوا لا خاطيني، انا هي قالت لي ما تعبريهش. تيو ميو تبهلول، كيف اقول له انت انا؟ كيف اقول له انا؟ انت ما تهدر والو، ما تقول والو، انت اقعد اسكت. والله داويه يرد يخمم فيك ليل نهاري. ليل نهاري ويزوج بيا. داويه روح واحدة واحدة واحدة، واحدة اعجبه، واحدة يولي يشوف فيك، واحدة يولي يحبك، ومن بعد خمم في زواجي انت. تراك خمم في زواجي انت. اي لازم. مدام يا اختي نروح. او جاي اقعد كيما راك. يا اختي اقعد. يا داوية مدام. مدام انا. واش طبيبه؟ يعني جبت معايا الماسك على الدخان، يعني مليح لو كان ما تريحوش هنايا، باش هكذا ما يقيسكم ما تمرضوا. Grazie، انا حاب اقعد كي شم انا ريحه دخان حاب روح. ايه بصح هي مليح ما تريحوش هنايا، كان تروحوا مور زريبه خير. ها داويه داويه ديها مور زريبه. قلنا كي حاب روح. ايه راني فهمت، دوك فهمت. واش فهمتي؟ ياك داويه كي تريح بلاصة تبرك كي تجمل، تريح فيها ساعة. دوكا فهمت. او راح داويه. قريب تقطع لي البس. دور هنا قلت لك، دور هنا، هبني انت، شوف انا شحامل على جالك، انا جاي سريبه، انا شم ريحه فوحه، قاعدة على كرسي ولا كرسي ولا حشيش ما باليش انا، وانت هبل فيا، ما اخسرش داويه، دور. انا شوف. وقيل بدا يطلع راسه شوية داويه. يا ما افرحش داويه، كنا طلع راسه شوية، ما دخاني ولا شوفيك. معليش افرح. شاف داويه شاف. يا خا والله داويه شاف. اقعد كيما راك داويه. ايه سليمان داويه. والله كنت هبلو.